ازيكم يا شباب من جديد في كريزي برو. النهاردة هنتعرف مع بعض ازاي هنعمل تأثيرات على الصورة دي. هنستخدم فيها تطبيق بيكسارت. قبل ما نبدأ الفيديو، لو انت مش مشترك في القناة او لسه جديد ياريت تشترك فيها وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ. اولا شباب هنروح نجيب الباك جراوند بتاعتنا، الصورة. بعد كده هنروح على التأثيرات ونختار تغيير اللون، نحطها على اللون الأخضر بالشكل كده. بعد كده نغير اللون بتاعها زي ما احنا عايزين. تمام، انا عدلتها عشان البشرة كانت بتتغير معها. تمام، تضغط على الاستيكة وتتأكد ان مفيش اي لون على الجسم. تمام، بعد كده صح، بعد كده صح تاني. بعد كده تختار ادوات، بعد كده تغيير الإيماء. ونخليها 10. تمام، ونضغط على المسح. نبدأ نمسح الجوانب. تمام، بعد ما نخلص نضغط صح تاني ونختار تعديل. بعد كده نختار مسح ونمسح الألوان اللي جت على اللبس وعلى الوش. بس نخليها خفيفة شوية. بعد كده نضغط صح تاني. دلوقتي نختار لاصق دي اضافات انا بحب اضيفها يعني كتزيين للصورة. لو انت مش عايز براحتك.
تمام كده. نضغط لاصق تاني، نختار القلوب ديت ونحطها هنا. بعد كده صح. وبكده يا شباب نكون وصلنا لآخر الفيديو. أرجو إن الفيديو يكون عجبكم. مع السلامة في فيديو جديد. سلام.